يا جايزات انا ازيد على حمام لانه ما عندهم الحموية حلاوة الزبد. ازيد لناكل، ازيد لناكل فول، بس والله هذا الفول طلع حمو عن جد، طلع حمو عن جد. تعال ندوقه. غير شكل والله شي طيب. شام حمصية، تعال. شام حمصية. قولي لنا شو اسمها كلمتك المشهورة؟ كلمتك المشهورة تبع جايزات. كلمة الشهيرة يا لطيف اللطاف. وجايزاتي ويا جايزات ويا ساتر الستير، ينصر دين الحموية. لك ينصر دينك. يعني شو ما ساويتوا يا أهل حما، الحلاوة بالجبن على قولة شام رح تضل حمصية. حلاوة الجبن مصممة إنها حمصية، انتو الفول عنكن حموي بس. شو رأيكم بهذا الكلام؟